إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة تقدم كلمتين وبس. هتجني يا ريت يا اخوانا ما روحتش لندن ولا باريس. دي بلاد تمدين ونظافة وذوق ولطافة وحاجة تغيظ. طيب الكلام ده لما يقولوا بيرم التونسي من 50 سنة يبقى معقول، لكن اللي ما يتعقلش ابدا ان اللي كان بيشتكي منه من نص قرن لسه موجود بحذافيره لحد دلوقت، وكأننا يا بدر لا رحنا ولا جينا، وكأن الدنيا كلها ماشية لقدام واحنا محلك سر. حكالي واحد صاحبي جاي من اوروبا الاسبوع اللي فات، قال لي انه كان راكب تاكسي في البلد اللي كان فيها، وكانت الساعة 4 الصبح والشارع فاضي. جه السواق قدام اشارة المرور المولعة احمر وراح واقف، لا في عسكري ولا في عربية جاية من التقاطع ولا اي حاجة تمنعه انه يعدي، لكن فضل واقف لحد الاشارة ما اتغيرت وراح معدي. ده ليه؟ لانه بيحترم القانون، القانون اللي اتعمل لحمايته ولحماية غيره. انما مع الاسف احنا هنا احسن ناس نقول معلش ويا عم فوت، وعشان خاطر المرة دي تبقى ماشي في الشارع لا بيك ولا عليك، ولابس بدلة جديدة دافع في قماشها وتفصيلها دم قلبك، وفجأة وبدون مناسبة تلاقي ايش اندلق عليك من اي شباك مفتوح. جايز حلة ملوخية حمضانة، جردة المية وسخة، صفيحة زبالة، اي حاجة تبهدلك وتعكنن عليك والسلام. هل ده مش ممنوع؟ ممنوع طبعا. طب ليه نعمل الممنوع؟ عشان اللي بيعمله محدش شايفه، مفيش بوليس يمنعه ويقول له ده ممنوع. طب يعني هو اللي بيعمل القانون لازم يحط في اعتباره انه يوقف عسكري ورا كل واحد علشان يضمن تنفيذه؟ مش ممكن طبعا. المفروض كل واحد فينا يبقى عسكري نفسه، هو اللي بيطبق القانون على نفسه قبل ما يطبقه على غيره، لان القانون ده اتعمل لمصلحته، لراحته، لضمان امنه وسلامته. تبقى راجع من شغلك تعبان وهلكان ونفسك ترتاح لك ساعة، تلاقي الجار اللي جنبك طالق اولاده على السلم قدام شقتك، اللي في ايده زمارة واللي في ايده طبلة واللي بيلعب بكورة كفر تخبط في باب شقتك. علشان يخلص هو من دوشتهم طلقهم بره شقته، وملوش دعوة بقى باللي ممكن يحصل لأي جار جنبه. هل ده مش ضد القانون؟ مش ممنوع؟ ممنوع طبعا، والقانون يحرمه، لكن مين ينفذ ومين يقول ده صح وده ما يصحش؟ ولا في الشارع الله يرحمه بيرم لما قال ما لقيتش جدع متعافي وحافي وماشي يقشر خص، ولا لطخ مشمرخ افندي وراه عود خلفه ونازل مص، ولا واحد شاري لب ابيض وزداني وهات يتأزئيز. بقى ده كلام؟ ناس ماشيه في الشارع تاكل وترمي، افندي طويل عريض موسخ الشارع مطرح ما يمشي. وده ليه؟ مع انه قانونا ممنوع. ليه؟ لاننا ما بنعلمش اولادنا في البيوت ان في شيء مقدس اسمه القانون، لازم نحترمه، لازم نخاف منه ونخاف عليه، لان اللي بنعمله ويضر غيرنا جايز غيرنا يعمله ويضرنا احنا. مش كده ولا ايه؟ غدا نلتقي مع فؤاد المهندس، بهجة قمر، وفتح الله الصفتي.